اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم عافهم واعف عنهم، اللهم اكرم نزلهم، اللهم وسع مدخلهم، اللهم من كان منهم محسنا فزد في احسانه، ومن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، اللهم حاسبهم حسابا يسيرا ولا تحاسبهم حسابا عسيرا، اللهم وسع عليهم قبورهم مد بصرهم، اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعلها حفرة من حفر النار، اللهم اجعلهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم من خطاياهم بالماء والثلج والبرد. اللهم آنس وحشتهم، ارحم غربتهم، لقنهم حجتهم، نور قبورهم، يمن كتابهم، يسر حسابهم، ثقل بالحسنات ميزانهم، ثبت على الصراط أقدامهم. اللهم طيب ثراهم، اللهم أكرم مثواهم، اللهم اجعل الجنة مأواهم، اللهم